ويشوت. نشوف الان هذه اللقطة، محمد فوزير. والله اقول خلاص خليها محمد فوزير، كريم في خاطره راح.